السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ j'espère كي راكم غاية لاباس، الحمد لله. عندي شحال ما حطيت لكمش فيديو، واليوم هادو les vidéos اللي كانوا عندي في la chaîne الاخرى راني باين نصفيهم هنا ونحطهم لكم هنا. alors j'espère يعجبكم الفيديو تاع اليوم. ما تنسوش commentaire، commentez باش تبانوا لي. المهم هنايا كنا نديرو في تحضيرات خطبه، بغيت نوريكم شوية هكا exemplaire على الناس اللي راها دير خطبه وما تعرفش دير فيها واش ما ديرش. المهم هنايا بدينا بالسله تاع les fruits. les fruits على حساب la saison يكون فيها اللي راكم رايحين تخطبوا فيها. المهم لا كنتو غادي تخطبوا الصيف كاع خير، parce que يكون فيه بزاف les fruits الصيف. المهم la base اللي toujours تكون كاينه الصيف ولا مشتا اللي هي التمر، parce que حنا عرب ولا حنا المهم les Nord-Africains toujours نديرو التمر في الخطبة تاعنا. alors ديروا التمر واللي بقى عمروها ب les fruits اللي تكون عندكم. وهذه سله تاع les fruits تشروها يا عند العطار يا عند هذوك اللي يبيعوا صوالح تاع ال décoration تاع العراس، تلقوهم في كل بلاصة. وهذه الحاشيات اللي راني نربط بهم تشروهم عند موالين الخياطة. المهم هذه السلة بالك تنقام لكم 60,000 ولا ب les fruits. les fruits هما اللي غاليين، بالك تلقى لكم 300 mille ولا غير تاع les fruits. تما à peu près 400 mille هكا باش تلموا هذيك السلة تاع بيها ب les fruits. ومن بعد كينا درت لها هذه الحاشية اللي من الفوق، تما ال total بالك تجيكم 410 mille كيما هكا. هنايا هادو الصباط والحزامه حنا نديرو كيما هكا، كل ولاية كيفاه. المهم حنا في وهران كيما هكا. الصباط normalement نقام لنا 250 350 350، وهذه الحزامه وحدها normalement داير 250، و ça dépend نتوما والموديل اللي تجيبوه. حنا جبنا هذا الموديل، المهم شباب هذا يلبس مع قفاطين، يلبس مع بلايز، يلبس مع كوش. وزيدوا نروحوا للسله الاخرى اللي هي تاع الحلوى. هذه نديرو فيها حنا مكسرات، الحلويات، وذوقوها كما تبغوا نتوما. المهم انا هنا كنت ندير حلويات كاع مشكلة ومكسرات الداخل في الوسط، اللوز صوالح كاع. وهذا ال coffret جهة، هذه جهة اليسرى نديرو فيها حنا دراهم، وهذه اليمنى نديرو فيها مصحف وسبحه. المهم البنات اللي بغات تفهم، هادو السلل تشروهم عند هادوك اللي يبيعوا صوالح تاع ال décoration تاع الكاطو تاع، تلقوهم هادو عندهم ينباعوا. normalement يديروا 60,000 الوحدة، وهذيك تاع المصحف normalement دير واحد 120 mille هكا، ça dépend، كاين اللي يبيعوها رخاص العادة. وهادو السلل اللي كتشوف فيهم شابين هادو وقيله يديروا 80,000 الوحدة. وتجي فيها هذه الفينة تاعها. وهنايا هذه السلة normalement الرابعة اللي انا نهضروا عليها، شدت فيها درت فيها القفطان بيبل الصباط والحزامه، ودرت فيها و ça y est ça dépend، هذه هي ça dépend نتوما اش ديروا. والسله الخامسة اش درت فيها؟ درت فيها ال cosmétique، shampoing après-shampoing، gel douche، crème hydratante، الماكياج صوالح ماكياج اللي بغيتو تدوهم، البروسه تاع maquillage، rouge à lèvres، روايح ديروا واحد زوج تاع les parfums، والكريم مرطب للجسم. صحيح هنا تعمر لكم كاع. وهذه القابسه الصغيرة، هذه القابسه الصغيرة ديروا فيها الخاتم تاعها وتاعه، ولا بغيتو ديروا الخاتم تاعها وحده وتاعها وحده كيما تبغوا، كل وحده وكيف. المهم انا خاطره كون ندير تحضيرات تاع خطبه ولا هكا ولا هاك نوري لكم، نعطيكم exemplaire. راه كاين تحضيرات خطبه بزاف في la chaîne تاعي. المهم وجدوا صوالح الاخرين كيما تاع الشير وكلش. وجدوا رواحكم حاجة باينة. هنا انا رحت نوجد روحي، normal درت maquillage simple، لبست غير بدعية تاع قيمة وصاي، هذا ما كان. درت شعري، هذا ما كان. المهم عادي نوريكم شوية صوالح اللي درتهم. هذاك هو صباط تاعي، هذوك من حزامات، حزامات كنت شغل متخالفه ما بين هذوك زوج، درت الكبيرة كاع فيهم. المهم هنايا في المكياج، ومكياجي كاع كان واجد. المهم ماكييت، لا بغيتو تشوفوا المكياج تاع هذه المناسبة راني دايرته في la chaîne كاع complet من A à Z، تقدروا تشوفوا فيها المكياج، شا درت شا ما درتش. المهم هذه هي وهذا هو. ولا بغيتو تدخلوا فيديو normalement قبل هذا راني دايرة فيه المكياج باش تتعلموا، parce que كاين بزاف ناس ما يعرفوش زعما كي يديروا مكياج. هذه حاجة normale جد طبيعية، كل وحده والاهتمامات تاعها، كاين اللي تبغي المكياج كاين اللي لا. المهم. هنايا راني وريت لكم شا تدو شا ما تدوش. واللي عندها سؤال ولا par exemple première fois رايحين يخطبوا ولا ما يعرفوش يديروا، انا ثاني كان عندي هادو التساؤلات. انا شدرت رحت لليوتيوب تفرجت les vidéos اللي كيما هذا الفيديو وديت des idées كاع عليهم شوية شوية شوية. اكثرية البنات ولايتي تفرجت les vidéos تاعهم باش ندي على les traditions تاعنا حنايا، ودرت على حسابهم كل وحده كيفها، كل وحده والولاية تاعها اللي تسكن فيها، alors كل وحده وتتبع تقاليدها. وكاع لا بغيتي ديري كيما ولاية واحدة اخرى كاع رانا دزاير كاع دوار واحد كيما حنا نقولوا، دزاير كاع دوار واحد وكاع presque عندنا نفس العادات. المهم هنا كنت نوريكم في المكياج كنت عادي نخدم. المهم هذا المكياج كاع ما راحش عندي دركا parce que كاع كملته، راني شاريه صوالح جدد وما ديروش على ضفاري parce que عاودتهم كاع. شوفوا انا كي تكون عندي مناسبة كاع من ال A ل Z كان نعاود روحي. حتى شعري ولا صبغة. هنا كنت صابغه شعري noir، ماشي noir، jamais ندير noir parce que noir هي اللي تنوض لكم الشيب. البنات اللي راه ينوض لها الشيب بيض عارفين باللي هذيك ال couleur noir corps ولا كي ديريها في شعرك هي اللي تنوض لك الشيب وهي اللي تطيح لك شعرك. alors ديري châtain foncé normalement numéro 02، châtain foncé généralement يبان كيما ال noir، تقولي كي دايرة noir في شعرك شولا هو ماشي noir. au même temps ماشي حرام parce que في الدين noir corbeau حرام، و au même temps طيح لك شعرك، au même temps تنوض لك الشيب. alors 3 in 1 كيما قال لك القوري. المهم هذه هي وهذا هو. البنات ما تنسوش قولوا لي لا عندكم question ولا خلوها لي في ال commentaire تاع صوالح شا تدوش ما تدوش، parce que الشوفه والخطبه مش كيف كيف، كل وحده وحدها. المهم لا عجبكم هذا الفيديو خلوا لي commentaire. المهم قبل ما نروح بغيت غير نوريكم شوية تاع la fin تاع فيديو، نحكي لكم شوية. البنات la chaîne تاعنا راه تكبر، راه 20,000 abonnés ما شاء الله تبارك الله. ميرسي كاع الناس الجدد اللي حضروا معنا واللي جاو لي abonnaو. المهم بغيت نقول لكم صحيتو، الله يحفظكم كاع على les commentaires اللي تخلوهم و les millions تاع les vues اللي راهم يجوني تبارك الله. وقلنا راه عندنا 13 مليون vues، بزاف والله العلي العظيم ما كنتش متوقعه ان la chaîne كتكبر كيما هكا. المهم هنايا كي درت مكياج كي قلت لكم مكياج راه في la chaîne. رحنا وبوكي تاع الورد تاني نسيت باش نوريه لكم. المهم كاين تاني بوكي تاع ورد و ça dépend كل واحد وش يدو. J'espère يكون عجبكم فيديو، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو جاي، و happy new year. You let me build up my feelings. You shatter them quickly, I let you. It's easier than fighting, but I know I give you everything I am. You throw it away like it's nothing. It's easier than fighting, but I know you're so inside the agony. Stop for a second, breathe. I'd turn it all around if I could, but I know it's not enough. I've been trying to reach you, baby. I lose my mind. You've been kinda see-through lately, but you're good for me. 'Cause every time you hurt me, I go.